زينب ابنة علي، لقد سمعت أن أباك كان يطفئ نار القنديل حتى لا يرى ظلك أحد، أليس كذلك؟ الحمد لله الذي فضحكم وقتلكم. بل الحمد لله الذي أكرمنا بنبيه محمد وطهرنا من الرجس تطهيرا. إنما يفتضح الفاسق ويكذب الفاجر وهو غيرنا. وكيف رأيت صنع الله بأخيك وبأهل بيته؟ والله ما رأيت إلا جميلة. جميلة؟ جميل أن تري قتل أهلك؟ هؤلاء قوم كتب الله عليهم القتل فبرزوا إلى مضاجعهم، وسيجمع الله بينك وبينهم فتحاش وتخاصم. فانظر لمن الملك يومئذ يا ابن مرجانة. الحمد لله الذي شفى قلبي بقتل طاغيتك الحسين ومن معه من المردة والعصاة. إن كانت قرت عينك بقتل الحسين فقد كانت عين رسول الله تقر برؤيته، وكان يقبله ويحمله وأخاه على ظهره. فاستعد غدا للجواب. لمن الإنصاف قطع ألسنة أبناء علي. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. من أنت؟ ويحك، أما ترد على الأمير؟ إنه علي بن الحسين. أما قتل الله عليا؟ كان لي أخ يسمى عليا قتلتموه، وإن له منكم مطلبا يوم القيامة. ويحك، أفيك بقية من جرأة لترد علي؟ شبر، اضرب عنقه. زياد من دمائنا ما سفكت، فقد قتلت كهلي وأبرأت أهلي وقطعت فرعي، فإن تشفيت فقد اشتفيت، وإني لأعجب ممن يتشفى بقتل أمته. إن أردت قتله فاقتلني معه. أيها الأمير، دعه له. بل أقتله فأحسم به هذا الأمر وأميت به هذا الداء وأقضي به على هذا النسل. إن به مرضا يقتله ويكفيك أمره. لبيك يا حسين، لبيك يا زينب، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء فرج. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة
وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك ترى وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات على محمد. Men før det så takker vi alle sentre som deltatt aktivt i toget. Både Imam Ali Senter, Anjuman al-Husayni, Kawthar al-Nabi, Tawhid Moskeen والله محبان أهل البيت والله أندري. أنا مظلوم حسين، أنا مظلوم حسين، أنا مظلوم حسين، أنا مظلوم حسين، أنا مظلوم حسين. إذا سولت لا فتى إلا علي در شأنته، إذا سولت لا فتى إلا علي در شأنته. میبرد شمر سرت محجر فكيف تصبح آل ابو سفيان بعزت في بيوت آمنين. آل ما دورت وطن يا ليت قومي يعلمون. أنعم الله علينا برسول مدني هو جدي وأبي وواسط الكون علي. خيرة الله الفضة وابن الذهبين. أنا مظلوم حسين سوانا خلف بعد النبي. فرض الله على طاعتنا كل أشرف من كل شريف. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. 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 إلهي نقسم عليك بنحر الحسين ونحر الرضيع ونحر العباس وكفي العباس ونحر الأكبر. نقسم عليك بصبر زينب. يا الله يا الله يا الله. اللهم شافي كل مريض. اللهم اقضي حاجة كل محتاج. اللهم احفظ بناتنا ونسانا وابنائنا وكهولنا وشيوخنا يا الله. اللهم اجعل كلمتك هي العليا وكلمة أعدائك هي السفلى. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.